السلام عليكم خوتي المغاربة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مباركة. نقدم لكم راسي رشيد، طالب مغربي من مقاطعة كيبيك بكندا. بناء على طلب الصديق ديالي أشرف، رشحت أني ندير واحد الفيديو مختصر على طريقة الدراسة في كندا وكيفاش الاكسبيريونس والتجربة ديالي أنا اللي جيت بها باش جيت نقرا هنايا. في هذا الفيديو غنطرقوا 4 نقط مهمة. أولا التعريف بالمدينة ولا ريجيون اللي كنقرا فيها. ثانيا تقديم على اليونيفرسيتي اللي كنقرا فيها والتخصصات اللي فيها والسيستم ديال لي زيتود، يعني سيستم الدراسه. من بعد غادي نهضر لكم مختصرا على الاكسبيريونس ديالي ولا سبيسياليتي اللي كنقرا فيها، واخيرا على لا بروسيدور ديتود اون جينيرال في الكيبيك. لا فيل اللي كنقرا فيها اللي فيها لونيفرسيتي كتسمى روان-نوغاندا dans une région qui s'appelle la Vichy-Béthé-Témiscamingue. وهاد لا ريجيون معروفه بلا ناتور، معروفه بلي فوري، معروفه بالاندستري مينيير ومعروفه بلي لاك. يعني فريمون سي اون ريجيون فيها بزاف ديال لا ديفيرسيتي بيولوجيك و فريمون سي ان اندروا ايديال بور لي جون اللي كيديروا لي روندوني والعزيز لي كومبينغ. دونك اليونيفرسيتي اللي كنقرا فيها سميتها لوكات، يونيفرسيتي دو كيبيك وما فيشي-بيتي-témiscamingue. فيها بزاف ديال التخصصات بطبيعة الحال، فيها لو ديفلوبمون ايماني سوسيال، مين اي سي تيران، لو دومين ديال لا فورستوري، كرياسيون اي نوفو ميديا، لي زيتود اوتوكتون، لا جيستيون، لا جيني، لوديكاسيون اي لاغريكولتور. دونك لو دومين اللي فيه انا هو المين اي سي تيران في لا سبيسياليتي جيني مينيرال في لو سيكل دوزيام سيكل اللي هو الميتريز. نورمالمون ندوز بعجاله ان نهضر على الاكسبيريونس ديالي. دونك نورمالمون انايا اختاريت ميتريز جيني مينيرال بويسك عندي ان ماستر في المغرب اللي هو في لا جيولوجي مينيير. يعني لي جون اللي عندهم تخصص بحال هكذا دونك سي بلي ريكوموندي انهم يدفعوا سوا بوغ ميتريز بيان دكتوراه هنايا. علاش؟ حقاش هنايا كاين واحد البروغرام ديال البورس بالنسبه لي زيتوديون انترناسيونال اللي كيجيو يقراو هنايا. يعني اون باراليل كتقرا وكتفاليدي لي كور ديالك، اون باراليل كتخدم على واحد بروجي دو ريشيرش. دونك هذاك لو بروجي دو ريشيرش كيعطيك واحد لا بورس اللي كتكوفري بها لي فري سكولاريتي، تخلص بها المعيشه والمأكل ديالك وداكشي المستلزمات اليوميه ديالك. هي بالنسبه لي زيتوديون راه كافيه. و اون باراليل هنا عندك الحق انك تخدم طون بارسيال، يعني تخدم 20 ساعه باغ سومين، يعني ما تقدرش ما خصكش تفوت. يعني هذا هو لا ليميت ديال اي اتيديون انترناسيونال بور لي اتيديون انترناسيونال. دونك ليكسبيريونس ديالي انا كيفاش كما قلت لكم عندي التخصص في لا جيولوجي مينيير، كنت كندفع بارتو في لي زونيفرسيتي لي كونديداتور. من بعد جي روسو لاكسبتاسيون ديال لو ديريكتور دو ريشيرش اللي كنخدم معاه دابا حاليا في الماستر. كنخدم على واحد البروجي دو ريشيرش اون ريلاسيون مع لا ريابيليتاسيون ديال لي سيت ميني، يعني لو دومين ديال لونفيرونمون. لو دومين ديال لونفيرونمون في لابليكاسيون ديالو في لو دومين ديال لاندستري مينيير. يعني ملي الناس لي جون ديال لاندستري مينيير ملي كيكمل لو بروجي ديالهم كيبغيو يديروا لا ريابيليتاسيون ديال داك لو سيت اون فونكسيون افيك لي ريغل انفيرونمونطال ديال لا لوا اللي كتكون اكزيجي هنايا. دونك انا كنخدم في هذا الكونتكست هذا على واحد البروجي دو ريشيرش اون باراليل. خديت دي كور اللي كيعاونوك باش انك تيلابور هاد البروجي لي بروجي دو ريشيرش و بور افوار دي كونيسونس في لو دومين ديالك. دونك من بعد الاكسبيريونس ديالي كيفاش انني فاش قبلني لو بروف على حساب لو بروفيل ديالي. دونك ابري دونك دزت ليطاب الثانيه هو دخلت لو سيت ديال لونيفرسيتي و شفت كومون شنو هما لي دوكيمون اللي خصك تجمع بوغ تريتي لو دوسي ديالك. دونك جمعت ديك لي دوكيمون ارسلتهم للونيفرسيتي باغ بوست. من بعد داروا لو تريتمون ومن بعد رسلوا لي لافي فينال ديسيزيون اللي كانت لادميسيون ديفينيتيف. هذيك الورقه وكيصيفطوك اوراق اخرين اون باراليل، يعني كيكونوا فيهم لي زيتاب اسويفر باش تجي تقرا في الكيبيك. اول حاجه كدوموندي لو سي اكو، يعني لو سيرتيفيكات داكسبتاسيون دو كيبيك. هاد لو سي اكو
كدفع اون لين، كتخلص واحد لي فري دو سكولاريتي، كدير كلشي بريسك اون لين. يعني هما كيعطيوك توت لي زانفورماسيون، كتخلص واحد لي فري، ومن بعد فاش كدوز بريسك واحد 3 سيمان 4 سيمان كيجيك ان افي بار كوريي و افي بار بوست، كوم كوا راه تقبلتي ولا ما تقبلتيش. الا كنتي تقبلتي كدوز ليطاب الثانيه اللي هي كدوموندي لو بيرمي ديتود. هذاك لو بيرمي ديتود هو اللي كيخول لك انك تدخل به لكندا وتقدر تخدم اطون بارسيال بالنسبه لي زيتيديون، وهو البروف كوم كوا راك ايتيديون نتايا. دونك من بعد فاش خرج ليا لو سي ا كيو، مشيت لو سونتر ريسبسيون دي فيزا في الرباط، وعطاني واحد الورقه كوم كوا راه انايا بغيت ندفع البيرمي ديتود. جمعت هذوك الوراق ومن بعد ديتهم ليهم، ومن بعد خلصت واحد لي فخي بور لو تريتمون ديال لو دوسي ديالي. دازت واحد البيريود بريسك واحد 2 موا هكاك ولا اقل كاع، جاوبوني قالوا لي راه خصك تمشي دير لا فيزيت ميديكال. دونك اون فوا كتوصل لافيزيت ميديكال دونك راه امور غادا الحمد لله مزيان. درت لا فيزيت ميديكال مع كاينين بزاف ديال لي ميدسان، كاينين تقريبا 4، وكتختار نتايا واحد كتمشي عنده. درت لك لا فيزيت ميديكال، ومن بعد صافي خرجوا لي البيرمي ديتود الفيزا ديال ايتيديون.